السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء يعني الجديد من دورة نوت جي اس للمبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا يعني زدنا قلنا أول موديول ديالنا اللي هو هذا وخدمنا به. في الجزء هذا غادي نشوفو واحد الموديول اللي هو مهم اللي هو لاش تي تي بي. هاد لاش تي تي بي شنو كيمكنني ندير؟ كيمكنني أنني نكري السيرفر ديالي ونخدم به. يعني باش نخدم بهاد يعني بلاش تي تي بي كنقول var اش تي تي بي، كنديكلاري واحد الفاريابل اش تي تي بي وكنقول ريكواير. كيف شفنا هنايا قلنا ريكواير هاد الموديول ديالنا، فحنايا غادي نقولو ريكواير اش تي تي بي وغادي نعطي اش تي تي بي. فدابا ملي ريكوبيرينا الموديول ديالنا شنو بقى لنا؟ نحيدو هاد الكونسول هادي معنا، يعني ما غاديش نحتاجوها. شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا نكريو السيرفر ديالنا. باش كنكري السيرفر كنقول اش تي تي بي وعندو واحد الميثود اللي هي create فهو غادي يعطيها لي هنايا، مكيناش هنايا create server هكذا. ومن بعد هاد الميثود هادي كتاخد واحد الميثود واحدة أخرى ولا واحد الفونكسيون اللي فيها الريك. هاد الريك والريس غادي نشوفهم من بعد. كنفتح هنايا لي بارونتيز وكنسد هنا. فهاد الريس هادي كتمكنني أنني يعني نافيشي واحد التكست أولا يعني واحد الباج. فغادي نقول هنايا الرايت، يعني الرايت هادي يعني شنو هو لو تيب. كنحدد التيب ديال شنو غادي يتافيشا عندي في لاباج. فكنعطي هنا يعني واحد 200 اللي هي يعني كتعني السكسي. كنعطي لو تيب ديال شنو غادي يعني لو تيب ديال لي دوني اللي غادي نافيشيو. كنقول كونتنت تيري كنعطي تايب هنا دو بوان وكنعطي تكست سلاش html، يعني غادي نافيشيو html تكست. من بعد كنقول res.write يعني غادي نكتب شنو غادي نكتب. غادي نكتب لو نون مثلا، داك لو نون اللي ريكوبيرينا. نقدروا دابا مادام ما غادي نخدموا ب HTML تقدر دير هنا H1 ولا اي حاجه بغيتي، دير H1 ولا P ولا يعني باش تافيشيها يعني سو فورم ديال HTML. كندير بلس user بوان name ومن بعد كنسد يعني الريس ديالي. كنقول ريس بوان اند يعني صافي ساليت. ومن بعد كنجي لهنايا يعني في هاد الكريات سيرفر. هاد الميثود هادي عندها ميثود اخرى اللي هي يعني كتسمى هاد الميثود اللي سميتها ليستن. يعني ليستن يعني كنسمع مثلا، كتنعطيه البور فين غادي تفتح يعني السيرفر ديالي. فالبور اللي عطيتو هو 3000. فإلا ما كان عندك هاد البور هذا مثلا يعني خدام به فشي حاجة أخرى فشوف شي بور واحد أخر. ومن بعد كنقول كونسول بوان لوغ. هذا غير ميساج ديال التأكيد سيرفر مثلا ديماري صافي. ولا نديروها ان انجليش بالانجليش حسن. سيرفر فهذا اشتغل سيرفر ستارتد ات سبورت. فهي كنقول بان السيرفر راه ديمارا يعني في البور اللي هو 3000. فدابا باش نافيشي يعني لو فيشي ديالي اللي درت انا دابا باش نافيشي يعني ولا نيكزيكوتي لو فيشي. فبنفس الطريقه اللي درنا قبيلات غنجي دابا ندير هنا هكذا. فبنفس الطريقه اللي درنا قبيلات فقط كان اكزيكوتيه يعني بالاخر كيما درنا قبيله.
هنايا نديرو نود index.js. ها هو قالك سيرفر started at port اللي هو 3000. إلا جينا لهنايا النافيغاتور ديالنا، فأنا البيسي عندي شوية تقيل حيت عامر بزاف، كنحاولو ما أمكن أنني نصبر معاه. localhost 2.3000. فإلا دابا درنا هكدا شوفو معندنا حتى شي ايرور هنايا، فنعينو واحد شوية على ما يعطينا هذا. فهو لو نون الصمدي. فاين دابا هو عندي السيرفر ديالي مديماري كما كنشوف هنايا في البور اللي هو 3000. كنقولو بأنني غادي نافيشي تيب اللي هو HTML، من بعد كنقولو كتب، يعني تقدر تزيد هنا اي حاجة ديف ولا شي حاجة باش تعمل، فانا غير مزدتش. من بعد كنسد، يعني كنفتح الراس، يعني كنكتب ملي كنسالي الكتابة كنسد. من بعد كنقولو البور اللي غادي يكري فيه هو هاد السيرفر، كنقولو البور 3000. وهاد الميساج يعني غير باش كتأكد بأنه يعني راه لو سيرفر ديمارا في لو بور 3000. كتإكزيكيتي بنود index.js كيديماري السيرفر. كتجي لهنايا اللوكال هوست، فهادي غير ديال الرياكت. هاد يعني بقات عندي هنايا هاد رياكت جي داكشي علاش مافيشي هاد الايكون هاد. فهنايا قلنا هو عطانا يعني لو نون الصمدي اللي هو لو نون اللي ريكوبيريناه من هاد الموديول ديالنا هنايا. فنتمنى انك يعني تكون استفدتي معنا في هاد الدرس هذا. فنتشوفو في الدرس القادم فين غادي نزيدو نشوفو يعني حوايج اخرين. فما تبخلش علينا بجيم وبارطاجي، ونشوفو في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.